يلا السلام عليكم ورحمة الله. بالنسبة لا كوريكسيون ديال هاد l'examen 2019. Donc عندكم d'après une première lecture on constate بأن l'énoncé il est divisé en deux parties. عطيكم واحد la fonction auxiliaire G وعطيكم واحد la fonction principale F. On constate aussi bien que la plupart des questions se focalisent autour des limites et leur interprétation, calcul des dérivés et leur relation avec le sens des variations. Voilà. Et aussi, on vous demande de chercher quelques points remarquables, les points d'intersection, points d'inflexion et les tangentes. Et finalement, on vous demande de travailler avec les intégrales. ولكن هذه la partie ما نديروش التصحيح ديالها لأن ما عندكمش بالنسبه cette année لان دونك عطيتكم الكادر ريفرنسيال ودونك في الكادر ريفرنسيال ما كاينش ليدي ديال لي زانتيغرال. بون فوالا دونك بالنسبه هاد لا ليكتور كنت وصيتكم باش ديما ديروها فاش يكون عندكم امتحان، يعني واحد 5 مينوت دو ليكتور باش pour assimiler bien l'architecture ديال l'énoncé. Donc les questions, donc عطينا la partie 1, c'est une fonction comme j'ai dit auxiliaire. On vous demande de chercher, de calculer g' de x. Il n'a pas la peine de chercher la dérivabilité. يعني la rédaction pour montrer bien g dérivable. ما نحتاجوش لأن هما طلبوا منكم مباشرة de calculer g' de x. Donc vous passez immédiatement la technique de calcul. Donc هنا g' de x. Donc la méthode c'est facile. Donc prime ديال هذه e de x prime moins x prime moins 1 ou e de x qui est pas constant donc ما كيتغيرش. Voilà, de la rédaction. Donc, elle dit en vert, elle dit en rouge, bien sûr, une autre couleur, noir par exemple, ou là en bleu. Bon, on vous dit d'étudier le signe de la g' de x. Pour étudier le signe, donc, ماشي بحال في les polynômes ديال premier degré ou le trinôme, يعني كنحتاجو داك le tableau de signe. هنا on part de la manière suivante. يعني كنحل هذه quand est-ce qu'égale 0 ياك. Je résous l'équation g' de x égale 0. Donc, l'équation le moins 1 دوز الجهة الثانية. وهنا غادي ندخل على كل membre ندخل ln. علاش ندخل ln؟ باش يبقى لي غير x. حيت كتعرفوا القاعدة lorsque je compose ln مع e كيتحيدو كيبقى لي غير x. Même chose si je compose e مع ln de x. Donc يبقى لي x والجهة الأخرى ln حيت دخلت الجهة هنا ln وهنا ln. Donc هذه ln de 1 و ln de 1 c'est 0. Donc, had g' de x s'annule quand x égale 0. Vous savez, quand x égale 0. Bon, maintenant, had 0, donc, هو اللي كيدير الفارق. Donc, pour x, غادي ناخذ الحالة pour les x qui sont inférieurs ou égales à 0. اللي أقل من هذا العدد هذا. ونشوف كيدير g' de x. Bon. Là, je vais introduire le e de x. E, c'est une fonction croissante. La fonction exponentielle est une fonction croissante, donc l'ordre ne change pas. Ça fait, ne change pas. Donc, atelier e de x inférieur ou égal à e de 0. E de 0 ou 1. Ou le 1 de الجهة الثانية. Donc, on va على e de x moins 1 égale 0. Donc, on a déjà dit le signe de e de x moins 1 quand x est négatif. Donc, il est négatif. Même chose, même travail. Les valeurs qui sont inférieures à 0 غادي نشوفوا عاوتاني بالنسبة supérieur ou égal à 0 même chose puisque la fonction elle est strictement croissante, donc l'ordre ne change pas, même façon, même méthode. Et donc il y a 1 غادي ندوز الجهة الثانية غادي نلقى positif. Voilà donc بالنسبة la méthode comment étudier le signe ديال واحد la fonction فيها e de x ou la ln de x. Donc je cherche l'équation e de x moins 1 égale 0 ياك. نقلب على quand est-ce que x يعني quand est-ce que g' s'annule les valeurs de x. وهذا هو اللي غادي يبني مثلا نخرج لكم هنا جوج غتقلبوا quand x inférieur ou égal à 2 وتشوفوا et ainsi de suite. Bon, donc je résume le signe ديال g'. Donc lorsque x est négatif il est négatif. Lorsque x est positif, g' de x est positif. Bon, بالنسبة la question, calculons g de 0 et dressons le tableau de variation de g. Bon, c'est facile à dire. Donc, il suffit de remplacer x par 0. On obtient donc ceci 1.
هنا c'est préférable de laisser واحد la trace écrite يعني ما نجيش مباشرة نكتب g de 0 égale 1 نبين باش je dois montrer le correcteur بأنني وصلت ليها ما خديتهاش من عند شي حد. Bon, le tableau de variation, donc ça se voit clair maintenant, donc غتكون décroissante ou croissante. Voilà, donc g' de x هو g, donc elle est décroissante moins l'infini 0 ou croissante 0 plus l'infini. Donc voilà, بالنسبة tableau de variation ديال g. Et vous constatez bien la fonction, les images g de x كلهم فوق 1. Mais يعني 1 c'est un minimum. وهي اللي غتكون l'objectif ديال la question suivante. Déduisons bien g de x supérieur ou égal à 1. Donc là on a constaté le tableau de variation, mais comment rédiger la réponse. Donc غادي ننطلق هنا من ديك التقسيمه ديال داك لو طابلو دو فارياسيون حيت عندي اكس نيجاتيف و اكس بوزيتيف ياك. دونك غادي ناخذ في الحاله ديال حيت في هذا لا فونكسيون كانت ديكرواسونت وفي ار بلس كانت كرواسونت حيت غنحتاج هاد ليدي ديال ديكرواسونت. دونك سور l'intervalle moins l'infini 0 شفنا بان g elle est décroissante. Donc pour x inférieur ou égal à 0 حيت انا puisque je suis في r moins donc x sont négatifs صافي غادي ندخل g على كل بارتي. L'ordre va changer. Alors l'ordre va changer. Il est décroissante. G décroissante. C'est une propriété, c'est une définition de la fonction croissante, décroissante. Donc il a décrit G. G va te le rams. On a je remplace G de 0 c'est 1. Donc là je suis arrivé à l'alaqa. Mais uniquement pour les valeurs moins l'infini 0. D'abord on voit l'autre intervalle il fait la fonction croissante. 0 plus l'infini. Donc G quand croissante. Donc même chose, même méthode, voilà que l'ordre ne va pas changer. La fonction elle est croissante, donc elle prend le même ordre. Je remplace g de 0 par 1, j'obtiens ceci. Donc dans les deux cas, les images sont plus grands que 1. Donc je regroupe ceci, la réponse, on déduit donc, quel que soit x appartienne à R, soit négatif ou positif, l'image de x supérieure ou égale à 1. Voilà, donc la partie 1. De la partie 2. La partie 2 اللي كتعلق بلا fonction principale هي هذه. هنا bien sûr la question je pense مباشرة كيعطيونا le calcul le domaine de définition هو R donc غادي يكون عندي moins l'infini plus l'infini. Je dois chercher donc là on passe les calculs de limite. Moins l'infini. Donc pour la limite ديال moins l'infini donc لاحظوا بان هنا ما كاينش forme indéterminée حيت إلا عوضت moins l'infini هنا هنا سي موال انفيني او ديال موال انفيني مع هاد لو مويا او ديال بلس انفيني غيعطيني او ديال بلس انفيني او ديال بلس انفيني هو بلس انفيني بلس انفيني فوا موال انفيني هو موال انفيني صافي. هنا موال انفيني وهادي سي موال انفيني دونك موال انفيني مع موال انفيني ماشي فورما ديتيرميني هي موال انفيني. ولكن كومون ريديجي سوسي دونك غادي ناخذ هاد البرودوي دونك اون ا ليميت ديال اكس بلس 1 ايكال موال انفيني وليميت ديال هادي قلنا هو بلس لانفيني حيت هاد الموا يدخل على هاد الموا تولي او ديال بلس لانفيني و بلس لانفيني و بلس لانفيني. دونك لو برودوي ديال اكس بلس 1 او ديال مون اكس هو موان لانفيني. موان لانفيني مضروبه بلس لانفيني هو موان لانفيني. بقات لي هادي دونك سي فاسيل ليميت ديالها سي كلار واضحه هو موان لانفيني. دونك هادي موان لانفيني و موان لانفيني ما كاينش فورما ديتيرمين عطيني موان لانفيني. فوالا دونك je dois toujours justifier les réponses ديالي ما نعطيش مباشرة la limite. La justification est obligatoire هنايا في الكالكول دي ليميت. بون من بعد كيعطيونا puisque خرج ليا au voisinage moins l'infini خرج ليا moins l'infini je dois penser les branches infinies donc je dois chercher f de x sur x limite ديال f de x sur x. Bon donc lorsque je calcule cette limite f de x sur x هنا je constate bien je peux diviser la fraction en deux نعتبر هذه بوحدها ندخل ليميت عليها بوحدها وهذه يكون ان برودوي هنايا ان برودوي ممكن نقسمو عاوتاني ل 2 x plus 1 sur x multiplié par limite ديال هذيك او ديال موان x راه هي 1 sur x هذه سي بروبريتي ديال لي زيكسبونونسيال صافي. علاش درت هاد التقسيمه لان هذه سي كلير حيت سي فونكسيون راسيونيل او فوزناج مول انفيني غناخذ دي بلو كروند بويسونس غتولي ليا دونك 1 دونك ما طرحش مشكل. ميم شوز بالنسبه لهذه يبقى ليا اونيكمون هذه صافي. دونك هذه 1 ما طرحش مشكل اني نيغليجابل دوفون الا كنت بلس 1.
دابا إلا جيت موان 1 sur E ديال موان لانفيني، E ديال موان لانفيني هو 0 وديما يعطيني 0 بلس، دونك 1 sur 0 بلس هو بلس لانفيني، وهنا سي 1 دونك يعطيني كلشي بلس لانفيني. ولكن جو دوا écrire la justification. Voilà la justification. Donc on a limite ديال هادي c'est 1, limite ديال هادي c'est plus l'infini, ou limite ديال هادي c'est 1. Ça va? Voilà donc. Bon, بالنسبة l'interprétation géométrique, ça se voit clair, puisque عندي هنا limite ديال f de x voisinage de moins l'infini, ou limite ديال moins l'infini ديال f de x sur x هو plus l'infini. Donc غتكون عندي une branche parabolique de direction au y, fine au voisinage de moins l'infini. Je ne dois pas oublier au voisinage de moins l'infini. Voilà donc بالنسبة l'interprétation géométrique. شفنا donc maintenant la partie au voisinage de moins l'infini. D'abord كندوزو la deuxième question qui concerne au voisinage plus l'infini. Donc je calcule cette limite كيبان لي بين حتى ما فيهاش فورم انديتيرميني، حيت الا عوضت هنا بلس لانفيني وهنا بلس لانفيني هي بلس لانفيني وهنا بلس لانفيني، دونك كلشي بلس لانفيني. كومون جوستيفي لا ريبونس؟ دونك هادي بوحدها بلس لانفيني، هادي بلس لانفيني فوا بلس لانفيني سي بلس لانفيني، وهادي سي بلس لانفيني. بون كيجيو دونك حتى هنا عاود جو دوا شيرشي اف دو اكس سور اكس، ولكن ما عطاوناش هما اف دو اكس سور اكس، عطاونا واحد ان راكورسي، واحد الطريق قصروه باش نلقاو لانتربريتاسيون جيومتريك. شنو هو قال نحسبوا ليميت ديال اف دو اكس موان واحد ليكواسيون ديال واحد لا دروات صافي، وهاد لا ليميت خصها تدخل لنا زيرو باش يمكن تكون عندها اون انتربريتاسيون جيومتريك. دونك لوغسك جو رومبلاس اف دو اكس بالعلاقه ديالها كنلاحظ بان هاد اكس موان زا مع هاد اكس موان زا كيمشيو، كتبقى ليا غير لاحظوا هادي، دونك هي هادي اف دو اكس موان هادي، دونك هادي كتمشي مع هادي كتبقى ليا غير هادي صافي. هادي لوغسك جو لا بارطاج سي جو ديفلوب غتعطيني اكس او ديال موان اكس بلس او ديال موان اكس الى نشرت. بون ماتنون سي جو رومبلاس هنا غتعطيني سي زيرو داكور ياك، او ديال موان لانفيني سي زيرو، حيت ناخد بلس لانفيني مع موان هادي سي زيرو، ولكن هنا كاين مشكل حيت سي جو رومبلاس بلس لانفيني او ديال موان لانفيني سي زيرو، زيرو في لانفيني سي اون فورم انديتيرميني. هادي راه عندنا العلاقه، ولكن خص تكون اكس اكس ولا موان اكس عاد اون بو با، ويكون عندي موان لانفيني. دونك كاسكو هادي جو دوا justifier la réponse ديالها، لأن طرحها واحد ان بتي بروبليم. دونك كومون جو دوا فير، دونك هادي ما طرحش مشكل، هي هادي دونك غادي نكتبها بواحد، لأن عارف أنا واحد العلاقة اللي هي هادي او دو اكس سور اكس خصني نوصل ليها، لأن جو سوي فوازيناج بلوس لانفيني وخصني هادي، حيت هادي كنعرف هادي سي ليميت دو باز في لي زيكسبونونسيال خصني نكون عارفها. دونك كيفاش نوصل لهادي؟ دونك كنلاحظ بان هاد ولي بروبريتي ديال لي زيكسبونونسيال، دونك هادي هي 1 سور او ديال اكس، غادي نضربها تعطيني سوسي ياك، وهادي جو بو ليكريغ بهاد الشكل هذا لانفيرس ديال لانفيرس. دونك اكس سور او دو اكس هو 1 سور او دو اكس سور اكس. دابا الا رجعت باللور غادي نحصل على هادي، خصني نضرب في المقلوب غادي يولي اكس سور او دو اكس. دابا هادي سي اون ليميت دو باز معروفه، او فوازيناج بلوس انفيني سي باش غتعطيني بلوس لانفيني، و 1 سور بلوس لانفيني سي زيرو، دونك داكشي غاش عطاني هنا زيرو. بويسكو خرج ليا زيرو، دونك لانتربريتاسيون جيومتريك وهادي شفناها في ميمو باك 1 حتى تعاودو تطلعو عليها، دونك غتكون اون اسيمبتوت اوبليك او فوازيناج بلوس لانفيني. شنو هي هاد لاسيمبتوت اوبليك؟ هي y ايكال اكس موان زي، هي لا دروات ليكواسيون y ايكال اكس موان زي صافي. دونك هادي الطريق سي لو راكورسي، وغالبا كيحطوا هاد النموذج فاش كتكون المساله كتعلق بالاسيمبتوت اوبليك، ولكن سا نومبيش بان يعطيوكم ديك الطريق الاخرى اف دو اكس سور اكس عاوتاني اف دو اكس موان اي دو اكس اي انسي دو سويت. بون من بعد كيمروا لا ديريفاسيون، دونك اون دوا مونطري بان اف بريم دو اكس ايكال جي دو اكس سور او دو اكس. دونك غادي ننطلق من اف و جو في ديريفي اف. دونك اف دونك غادي نفرق داك بريم على لي بارتي ديال اف، دونك هادي هادي كلها تعطيني 1، وهذا سي ان برودوي. دونك لورسك جو شيرش لا ديريفي ديالو، دونك اف غادي ندير هادي بريم فوا هذا بلس هذا اف بريم ديال هذا صافي. دونك غادي تعطيني هنا 1 مضروبه في او ديال مون اكس هي هادي، اكس بلس 1 مضروب في بريم ديال هاد الفوقاني هنا هو موان زا، دونك غادي يدخل على داك بلس غتعطيني موان
x plus 1 e ديال moins x plus 1 اللي قلنا هنا plus 1. بون غادي ننشر هادي، إلا نشرتها غادي تمشي ليا هاد او ديال x مع واحد او ديال غادي يبقى ليا اونيكمون moins x فوا او ديال moins x plus 1. هادي سي جو لا ريكري autrement بهاد الشكل هذا moins x sur 1 sur e de x plus 1. غادي نوحد المقامات غادي تعطيني سوسي، وهذه هي جي دو اكس. دونك حصلت على جي دو اكس سور او دو اكس. فوالا دونك بالنسبه لاف بريم. بون من بعد كتجينا لو سين ياك لا كيسيون اللي كتعلق الثانيه 3 بي جو بونس لا ديدكسيون، يعني خصني جو دوا ديدوير لو سين ديال اف بريم. بون كيبان هنا بان هذه راه شفناها في لابارتي 1، وهذا هو علاش عطاونا ديك لابارتي 1 لا فونكسيون اوكسيليير. شفنا لو سين بان هذه توجور بلو غران كو 1 دونك il est toujours positif. وهذه par définition il est supérieur strictement à 0 donc f' il est toujours positif. Donc je dois rédiger de la manière suivante d'après 2c شفنا بان g de x plus grand que 1 وانبراسو كبر من 0 وعندي هذه par définition donc le rapport il est plus grand que 0. Ça veut dire بان f' de x est plus grand que 0 et par conséquent la fonction il est strictement croissante sur R. Voilà donc بالنسبة les variations ديال f. Bon, tableau de variation, donc on résume les données, fait le tableau de voilà. ولكن je ne dois pas oublier les limites. ماشي بحال في الطابلو الاول ديال الجي حيت ما طلبوش منا لي ليميت، قال لك لي ليميت الكالكول ليميت n'est pas demandé. ولكن هنا il est demandé et on a déjà calculé les limites. Donc voilà le tableau de variation ديال f. من بعد دونك كيمر لنا ليكواسيون دو لا طونجونت au point d'abscisse 0. هنا خصني نكون حافظ العلاقه ديال دونك اون ايكواسيون دو لا طونجونت en x0 عندها هاد لا فورم y égale f' de x0 facteur de x moins x0 plus f de x0. Il suffit de remplacer maintenant les valeurs de x0 et j'obtiens l'équation de la tangente. Donc x0 بالنسبه لينا هو 0 هما عطاونا 0 هنا. Et donc je dois calculer f' de 0 ou f de 0. f' de 0 مين غادي نجيبها من علاقه f' de x. ناخذ f' de x وراه حسبنا هي g de x sur e ديال x ياك. Je vais remplacer x par 0 ونحسب هاد العدد و je vais obtenir donc 1. f de 0 غادي نمشي de la fonction f ماشي la fonction f'. Je remplace donc 0 في العلاقه غادي je vais obtenir 0 et je remplace. هادي شحال لقينا هنايا 1 هذا 0 غادي يمشي دونك غتولي 1 fois x وهذا سي 0 دونك غنلقاو y égale x هذه l'équation de la tangente. Voilà بالنسبه la question 3 petit d. من بعد كيما رانا كيقول لك ريزودر هاد ليكواسيون اف دو اكس ايكال اكس موان 0. وهادي فاش كتفكرنا لاحظوا بان ديما وانا كنجاوب على التمرين دماغي كيشتغل لان هادي ديجا خدمت بها سي ليكواسيون ديال لا سيمبتوت ياك بين او فوزيناج بلس انفيني وهادي اف دو اكس. وهاد العلاقه راه شفناها في ميمو باك 1 كتعني لنا فين كيتلاقى لا كورب ديال اف مع ديك لا سيمبتوت فين كيتلاقاو نقاط التقاطع. دونك غادي نحل هاد المعادله بشكل عادي. دونك جو في رومبلاسي اف دو اكس بالعلاقه هادي هاد البرودوي دونك حيت اف دو اكس شنو هي اف دو اكس؟ اف دو اكس راه هي هادي بلس اكس موان 1. ديك اكس موان 1 كاينه هنا وكاينه في الجهه الاخرى دونك غادي هادي تمشي مع هادي كتبقى لي غير هادي ايكال 0. هاد لو برودوي ايكال 0 سا فو دير سوا هادي ايكال 0 ولا هذا ايكال 0. ولكن انا كنعرف بان هذا ني جامي نول ما عمرو كيساوي 0 سو كي في كيبقى لي غير هذا ايكال 0 سو كي في ce qui donne bien x غتكون كتساوي موان 1. دونك لا سوليسيون ديال هاد ليكواسيون هي موان 1. ميتنون بوين دانترسيكسيون حيت في التالي كيقول لكم ديدوير بوين لي كوردوني ديال بوين دانترسيكسيون ياك. بوين دانترسيكسيون دونك غادي نجي هاد موان 1 هذا سلابسيس ديال ديك البوين دانترسيكسيون غادي نعوضها في اف في العلاقه ديال اف ولا نعوضها في ليكواسيون ديال في y x موان 1 ونحسب دونك الا عوضتها في ليكواسيون ديال لا droite y égale x moins 1 غتلقى موان 1 موان 1 هي موان 1. ميم شوز الا عوضت موان 1 في ليكواسيون ديال لا فونكسيون f. دونك سو كي في لي كوردوني دو بوين دانترسيكسيون ديال لا كور مع دلتا هي موان 1 اللي لقيت هنا و f ديال موان 1 وهذا الا حسبتو بالعلاقه f غادي نلقى موان 2 والا حسبتو بالعلاقه ديال ليكواسيون ديال لا droite غنلقى موان 2. فوالا دونك بالنسبه لي كوردوني ديال هاد لو بوين دانترسيكسيون سي اف اي دلتا. نمرو لا كيسيون 4a اللي كتعلق بلا فونكسيون لا ديريفي سكوند اف سكوند دو اكس.
on nous dit de montrer ceci. Donc غادي ناخذ f prime اللي حسبتها في la question précédente, on dit la prime ديالها tout simplement. Donc هذه هي prime de x, هذه هي f prime de x, غادي la prime ديالها. Donc je calcule. هنا عندي plusieurs façons, soit je pars من هذه une fraction ديال ديك القاعده ديال la fraction, ولا je simplifie هذا الدخلاني عاد je passe la dérivée. كاين plusieurs façons. Donc انا je suis passé من الطريق ديال la simplification. Donc غادي نفرق هذا الكسر عطاني 1 moins x e ديال moins x, هذاك حيت x sur e de x غنطلع هذاك غادي يولي e ديال moins x, هذا بريم ديالو. دونك هذا 1 غادي يمشي يبقى لي غير هذا ها. Donc غادي نخرج داك le moins où je vais dériver uniquement le produit. Si je développe le produit غيعطيني ceci tout simplement, x prime هو 1 مضروبه في e ديال moins x بلس x مضروب في داك هنا بريم هو موان زا غادي يدخل على داك بلس غيعطيني موان في او ديال مون اكس. جو فاكتوريز باغ او ديال مون اكس غيعطيني سوسي صافي، حيت هاد موان زا دخلتو غيبقى ليا موان زا بلس اكس والجمع التبادلي غادي يولي لي سوسي. دونك فوالا بالنسبه لهاد. من بعد كيقولنا مونطرون كو سي اف ادمي ان بوين دانفليكسيون. كومون فير؟ هنا غادي نحل المعادله، خصني نقلب على كونتيسك اف سكوند دو اكس ايكال زيرو، يعني خصني نقلب على شنو هما لي زيليمون اللي كيخليو اف سكوند دو اكس ايكال زيرو. يعني خصني نحل هاد المعادله. هنا جي في واحد ليغور، نورمالمون خص اكس يجي لتحت ماشي في البويسونس، يعني خص يكون على هاد الشكل هذا. دونك اف سكوند ديال اكس ايكال زيرو، جو ريزو ليكواسيون، يعني هادي ايكال زيرو. اور انا كنعرف بين هذا ني جامي نول، دونك كيبقى لي غير هذا هو اللي كيساوي زيرو، يعني اكس ايكال 1. دونك f seconde de x égale 0, il est s'annule uniquement lorsque x égale 1. Ça fait d'abord, غادي نشوف le signe ديال f seconde de x. شكون اللي كيتحكم في لو سين ديال f seconde de x؟ هذا اللي توجور بوزيتيف، دونك هذا هو اللي كيتحكم في لو سين، وهذا كنعرفو حنا لو طابلو دو سين ديالو سي ان بولينوم دو بروميير دوغري، دونك il s'annule في 1. Du côté gauche غادي يكون signe contraire de a, ou du côté droit غادي يكون même signe de a. donc غادي يكون عندنا ceci, donc f seconde de x s'annule في 1 et son signe dépend de x moins 1. حيت قلنا e ديال moins x est toujours positif, donc si je fais le tableau de signe غادي نحصل على ceci. صافي. bon maintenant je résume. هنا كيبان لي بان كاينه بوين دانفليكسيون. علاش؟ ضروري ما نكتب هاد الجمله هادي. f seconde comme هاد comme c'est la cause, comme f seconde de x s'annule في 1 هي اللي بينا هنا s'annule 1 et change de signe حيت moins plus ولا plus moins, alors on va dire cf admet un point d'inflexion. وشنو هما لي كوردوني ديالها؟ هما 1 هاد 1 وليماج ديال 1 ماشي ب f seconde ب f. je remplace f de 1 بليماج، نحسب ليماج ديالو غادي نلقى 2 fois e ديال moins 0، غادي يمكن نكتب 2 sur e، c'est la même chose. donc هادي point d'inflexion. فوالا بالنسبه دونك لهاد لا كيسيون. بالنسبه لي كيسيون 5a و 5b ما غاديش نديرهم لان دونك ما عندكمش نتوما في هاد العام هذا لا كيسيون ديال الانتيغراسيون. فوالا دونك بالنسبه لهاد لا سيونس on va la prochaine vidéo je pense غادي نخصوه الميمو باك 2 qui va concerne donc غادي يتعلق بلي سويت عاد نشوفوا دي زيكزارسيس عاوتاني في لي سويت. فوالا دونك بالنسبه لهاد لا سيونس دوجوردي. يلا السلام عليكم ورحمه الله.